هل صعيد مصر مهمل؟ أنا مصطفى الغريب ودي فيديوهات السؤال الصح. الصعيد عانى على مدار سنين طويلة جدا من نقص في الخدمات، لكن الدولة أدركت ده في السنين الأخيرة وبدأت تبص للصعيد نظرة حقيقية وتطوره وتوفر الحياة الآدمية الكريمة لسكانه، وده كمان بجانب عمل المشروعات القومية العملاقة لجذب الاستثمارات. رئيس مجلس الوزراء الدكتور مصطفى مدبولي أكد إن التنمية في الصعيد بتتم على 3 محاور، الأول هو تطوير البنية التحتية من طرق وكهرباء وصرف، والتاني تنمية وبناء الإنسان، التالت بقى التنمية الاقتصادية وإزاي نستفيد من الثروات الطبيعية الموجودة. كل ده بجانب الشغل الكبير جدا اللي بتعمله مبادرة حياة كريمة في كتير من قرى الصعيد. الصعيد كان مهمل لحد وقت قريب، لكن الحكومة بدأت مشاريع كبيرة جدا هناك. خلينا نبدأ بقطاع الكهرباء، وخد بالك لأن في رقمين مهمين جدا. في 2014 كانت الطاقة الكهربائية الموجهة لمحافظات الصعيد 3400 ميجا وات، ووصلت النهارده ل 12200 ميجا وات، يعني الدولة ضافت 8.8 ميجا وات، وده تقريبا 3 أضعاف الطاقة اللي كانت بتوصل للصعيد. ده بالإضافة لمشروعات نقل وتوزيع الكهرباء، وكل الحاجات دي ساعدت على حل مشكلة الانقطاعات المستمرة في الكهرباء. ويمكن من اهم المشروعات اللي حصلت في الملف ده 5 مشروعات عملاقه انهت معاناه ابناء الجنوب، وهي محطه بنبان للطاقه الشمسيه، ومحطه سيمنز في بني سويف، ومحطه اسيوط الكهرومائيه، ومحطه غرب اسيوط، ومحطه الوليديه. وكل ده بجانب المبادرات الصحيه الكتيره جدا اللي كان جزء كبير منها موجه للصعيد، ويمكن كان من اهمها مبادره القضاء على فيروس سي، ومراكز الاورام اللي اقيمت في الصعيد، ومستشفى سوهاج الجديده اللي افتتحها الرئيس. بس هل تنميه الصعيد وقفت عند الحد ده؟ لا طبعا. هل تعرف قيمه الاستثمارات في الصعيد كانت قد ايه؟ لو ما تعرفش فخليني اقول لك ان رئيس مجلس الوزراء الدكتور مصطفى مدبولي قال في ديسمبر اللي فات ان اجمالي الاستثمارات في محافظات الصعيد في 7 سنين كانت حوالي 1.1 تريليون جنيه. من المبلغ ده في 180 مليار جنيه للمرحله الاولى من مبادره حياه كريمه. ولازم تبقى عارف ان المرحله الاولى من مبادره حياه كريمه ركزت على قرى الصعيد. الحكومه اعتمدت تنفيذ 8100 مشروع باستثمارات حوالي 180 مليار جنيه، وده من اجمالي 270 مليار جنيه هي جمله الاستثمارات في المرحله الاولى بالكامل. والموضوع ما وقفش عند كده، لكن كمان تم توفير أكتر من 600 ألف فرصة عمل لشباب في محافظات الصعيد، وده أدى لانخفاض معدل الفقر بنسبة 3.8% في ريف الوجه الإبلي، وكمان انخفض معدل البطالة في الصعيد ل 6.5% بدل 13.5%، وده كمان بجانب إن معدلات الأمية قلت بشكل كبير. ومش لازم ننسى برنامج تكافل وكرامة، واللي بيعتبر من أهم المشروعات والمبادرات الاجتماعية اللي نفذتها الدولة في مجال التضامن الاجتماعي. محافظات الصعيد استحوذت على نصيب كبير من تنفيذ البرنامج ده، وقيمة الدعم المادي اللي كان موجه لها كان حوالي 48 مليار جنيه. وهنا السؤال الصح، تفتكروا لو ما كانتش الدولة اهتمت بالصعيد خلال السنين الأخيرة وضعه دلوقتي كان هيكون عامل ايه؟ سلام.